بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تكونوا بخير. Alors الوصفة نتاع اليوم هي وصفة كيكة منزلية، يعني اقتصادية بمكونات اقتصادية، ولكن هنا الذوق درت الذوق تاع الليمون مع الذوق الكراميل. Alors نبدو بسم الله. عندي زوج حبات تاع البيض، يعني deux œufs entiers، بيضتان كاملتان بحرارة الغرفة. عندي هنايا عطر الليمون أو l'extrait de citron ولا l'arôme de citron. عندي un verre moins un doigt de sucre، يعني كأس من السكر إلا أصبع، zeste de citron و une pincée de sel، يعني قرصة من الملح ومبشور الليمون. عندي un demi-verre d'huile، نصف كأس من الزيت، و un verre de lait tiède، وكأس من الحليب الدافئ. هنا on mélange هنا هاد l'appareil تاعنا ونديرو un quart de verre يعني de citron، ربع كأس من عصير الليمون، ما يعادل un demi citron، يعني نصف ليمونة. هنا نزيدو la farine bien sûr. هنا جاتني واحد deux verres et demi de farine، كأسا ونصف من الدقيق، وهذا على حسب الدقيق اللي عندكم. وعندي deux sachets de levure، 20 grammes de levure chimique، و20 غرام من خميرة الحلوى. هنا l'appareil تاعكم يجي ثقيل، يعني يجي un peu épais، ونديرو au milieu هنا درت caramel، donc هنا في الوسط نديرو الكراميل، ولا عندكم chocolat à tartiner، ولا عندكم اي حاجة تبغوا ديروها في الوسط، les raisins secs، زبيب ولا مكسرات، هنا تنجموا ديروا اي حاجة. ومن بعد نزيدو هنا le reste تاع l'appareil تاعنا، هنا نزيدو يعني هنا نزيدو الكيك اللي بقى لنا، يعني voilà. Alors هنا درتها في هذاك ال moule اللي يجي طويل، وعندي ال moule انا يلصق من تحت، de préférence باش ما يلصق لكمش ديروا له ال papier cuisson. Alors هنا لصق لي، وريت لكم بلي كان ملصق لي من تحت، voilà هادو اللي كان لاصق لي من تحت. Alors الكيكه جات خفيفة وبنينه بزاف، فيها الحموضة تاع الليمون مع الحلاوة تاع الكراميل، يعني جات خفيفة وبنينه. ان شاء الله تجربوها وتتوفقوا فيها. تهلاو في رواحكم والى اللقاء.